السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم وصفة فعالة لعلاج الكحبة. كنحتاجو ليها 2 معالق ديال السنيدة صغار اللفس ابيض و3 الفصوص ديال الثومه. كنبداو على بركة الله. كنشدو اللفت، كنحيدو ليه الفوق ديالو على هذا الشكل. من بعد ما غسلناه مزيان وكنبداو نحيدو ليه في اللب ديالو. ما كنحيدوش ليه كامل، غير بالجناب، غير شويه تشكل لينا حفره صغيره. على هذا الشكل. صراحه هاد الوصفه هي اللي كتنفعني في وليداتي فاش كيمرضوا ليا بالكحبه. غير الانسان خاصو يداومها. وكنحيدوا لها شويه من الاسفل ديالها على هذا الشكل. خاصها تكون عندنا واحد الثقبه بحال هكا. من بعد كنوضعوها في كاس على هذا الشكل، وكنضيفوا ليها شويه سنيده، ومن بعد الثومه. من بعد ما حكيناها كنضغطوا عليها مزيان باش يدخل في القلب ديال هذاك اللفس، ومن بعد كنضغطوا مزيان على هذا الشكل. من بعد كنزيدوا فوقها السنيده حتى كنكملوا دوك 2 معالق صغار اللي عندنا. من بعد كنغطوها بهذاك الطريبيش ديالها اللي حيدناه من قبل، وكنخلوها ليله كامله، لان داك الماء ديالها، داك العصاره ديالها غادي تسقطر لينا في الكاس اللي هو اللي غادي نحتاجوه. كنخلوها ليله كامله حتى كتسقطر لينا مزيان، ومن بعد غادي نرجع عندكم. دابا مني دازت ليله ولا عندنا على هذا الشكل، ولا على شكل سيرو. وهذا السيرو هو اللي كنحتاجوه للوليدات. صراحه هاد الوصفه يشربوها الصغار والكبار، مفيده. غير هي خاصها المداومه، باش تعطي لنا نتيجه مرضيه. كنتمنى هاد الوصفه تنال اعجابكم، وتشجعوني بالضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس. ونتمنى تكون نالت اعجابكم، وشكرا لكم.